السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتابعي القناة. اليوم ان شاء الله في فيديو جديد غادي نخدموا ان شاء الله صفحة 139 mes apprentissages en français 3e année de l'enseignement primaire. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بألف خير. على بركة الله نبداو بإنجاز التمارين المطلوبة. Je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. سؤال 5. Le question numéro 5. Écris les mots avec les syllabes données. غادي تكتب الكلمات بلي syllabes données. بالحروف اللي دوني اللي عطاوهم لنا هما. نقراو هاد لي syllabes اللي عطاوهم لنا. نيا سو سو يا لي غوي جي. نمشيو لا فوتو 1 يعني التصويره الاولى. هاد التصويره كتمثلنا الجدول فين كيفوت الماء بالعربيه، ولكن بالفرنسي كي كنقولوا لها اعزائي التلاميذ ان رويسو. ان رويسو ملي كنجمعوا غوي مع سو كتعطينا ان رويسو. ان رويسو. نمشيو لا فوتو 2 هي التصويره الثانيه كتمثلنا هنا الشمس. الشمس بالعربيه، ولكن بالفرنسي كي كنقولوا لها لو سوليي. لو سوليي ملي كنجمعوا سو مع لي كتعطينا كلمه لو سوليي. نمشيو التصويره رقم 3 يعني لو فوتو نيميرو 3 كيمثلوا لنا السحب للغيوم. السحب يعني هي الغيوم بالعربيه، ولكن بالفرنسي كتمثلنا دي نوياج. دي نوياج ملي كنجمعوا نويا مع ج كتعطينا دي نوياج. كونوا كملنا التمرين 5. نمشيو للتمرين 6 او question numéro 6. coche ce qui a le même son que les phrases du texte. غادي دير علامه اكس او في ce qui a le même son اللي عنده نفس المعنى que les phrases du texte. les phrases بالجمل تاع النص اللي كنا درناه في واحد الفيديو لو سيكل دولو. نقراو لو سيكل دولو. هذا هو لو تيتر يعني العنوان مسار الماء او مجرى الماء. لو غاسبياج دو لو هو تبذير الماء. لو فواياج دو لو سفر الماء. ولو باركور دو لو مسار الماء او مجرى الماء. لو باركور دو لو هي اللي كتجي مع لو سيكل دولو عندها نفس المعنى بالضبط. اما لو فواياج دو لو كتجي في بعض الحالات وبعض الحالات ما كتجيش، ولكن من الاحسن ديروا لو باركور دو لو. من الاحسن ومن الاحسن نمشيو نفس التمرين ولكن غير هو لو لو دو بلوي va pénétrer le sol. ligne 7 يعني ها هو لو دو بلوي pénètre le sol. لو دو بلوي va pénétrer le sol. الماء نتاع الامطار غادي يتسرب للارض. لو دو بلوي ça va s'introduire dans le sol. ماء الامطار غادي يتسرب للارض. l'eau ça va s'évaporer dans le ciel. الماء سوف يتبخر في السماء. l'eau va se glisser dans le sol. الماء غادي ينزلق في الارض. l'eau de pluie va s'introduire dans le sol هي اللي غادي تجي مع l'eau de pluie va pénétrer le sol. pénétrer و introduire عندهم نفس المعنى. نمشيو نقراو مو utile. la pluie. la pluie نقدروا نعوضوها بحال دابا نقولوا لا pluie pleut. نقولوا elle pleut يعني الشتا كتصب. هذه مؤنثه. le froid نقولوا بحال دابا il est froid يعني هذا بارد. هذا راه مذكر. les vents il avec s هذا les vents مذكر جمع. علاش كنديروا il avec s. نمشيو للتمرين 7. par l'intrus puis recopie les mots de la météo. غادي دير بين قوسين l'intrus يعني الداخل puis recopie les mots de la météo يعني غادي تعاود تكتب الكلمات نتاع الطقس. لي ميتيو هي الطقس. نقراو هاد الكلمات. soleil soleil. الشمس pluie pluie. المطر
نياج نياج السحب أو الغيوم. فواياج فواياج السفر. عرفنا بأن سولاي هي الشمس، وبلوي هي الأمطار، ونياج هما السحب ولا الغيوم، وفواياج هو السفر. فواياج ما عندوش كاع علاقة بهاد لي تخوا مو بهاد الكلمات الثلاث، يعني هو اللي غادي نديروه بين قوسين. غادي نعاودو نكتبو هاد الكلمات سولاي بلوي ونياج. نمشيو تمرين 8 ولا كيستيون numéro 8. Entoure le mot qui convient puis recopie la phrase. غادي تدور على لو مو qui convient اللي غادي يجي puis recopie la phrase. عاود تكتب لا phrase. Il, elle, son naissent. L'eau passe par un cycle naturel. الماء يمر عبر مجرى أو مسار طبيعي. غادي يجي il. علاش لو مذكر وفي نفس الوقت هو مفرد. غادي يجي هاد il غادي نعاودو نكتبو الجملة طبيعية. il passe. هيا هنا غادي نديرو هنايا نضربو على هادي غادي تجي هكا. il passe par un cycle naturel. شو la phrase 2. il son s يعني بلا اس، و il avec s يعني بالاس، يعني هادي راها في المفرد il في المفرد و il هادي في الجمع. les nuages donnent lieu à la pluie. السحب دون كتعطي lieu à la pluie كتعطي المطر. les nuages كي كتشوفوا هنا الاس عرفوا بلي هاد les nuages راها مذكر جمع il. هاد لي نياج كتعوضها il avec s، يعني غادي نقولوا هنا غادي نديرو هكا وما تعاودوا تكتبوها هنا في هاد السباس غادي تكتبوا il donne lieu à la pluie. نمشيو لا troisième phrase. il و elle. ils sont naissent و elles sont naissent، يعني elle il راها في المفرد و elle راها في المفرد. le voyage recommence son arrêt. السفر يبدأ بلا انتهاء، يعني ما كيبدا ولكن ما كينتهيش. il هاد لو فواياج كتعوضو il. علاش؟ حيت كتشوفوا هنا الاو كون كانت الا كون درنا ال، ولكن هنا من راها الاو غادي نديرو il recommence son arrêt. غادي نشرح لكم خفيف بحال دابا هنا الا كانت لا غادي نقولوا elle، وإلا كانت لي فواياج اصلا ما غاديش تجي هنا فواياج ما غاديش تجي لها لا فواياج، ما كايناش كاع لا فواياج. بحال دابا كانت شي كلمه وفيها هنا غادي نديرو ال. بحال هنا لي نياج بحال دابا كانت شي بحال دابا شي كلمه كانت مؤنثه في المفرد ورجعتوها مؤنثه في الجمع، يعني غادي ديرو ال avec s. نمشيو تاسعا recopie la phrase. نقراو هادي ونشرحوها. l'eau des océans, des mers et des fleuves s'évapore sous l'effet du soleil. ماء المحيطات les océans ولا des océans هما المحيطات، des mers البحار، des fleuves هما الأنهار، s'évapore يتبخر sous l'effet du soleil يعني تحت التأثير تاع الشمس، يعني تحت الشمس. عاودوا نكتبوها قدامكم هكا، تبعوا معايا مزيان باش تعرفوا تكتبوها بخط جميل وزين. l'eau des océans virgule يعني فاصلة virgule des mers البحار et des fleuves يعني وتا الأنهار. هاد اي هي كتعوض و fleuve s'évapore يتبخر sous تحت l'effet تأثيري du soleil تحت تأثير الشمس. نديرو بوين نقطة. نكونو دابا كملنا لا فراز ونكونو كملنا صفحة 139 ونتلاقاو في فيديو جاي. الى اللقاء ان شاء الله.